أخونات مشياتهم خذي أتا قد مرجع وكنا كايز والواون عند إيه مرجع راح تراح يا قرية مثلا صح يا قرية أدي صار ما عاد كوصهم ولا حزنا لا لي ولا حزنا كن الجرادر يلهم مرجع كن صباحيا لم شخص ولا كاتو لا لي ولا كاتو عويلو زخلو قرا يتمن اساب وحير كاب وحير كانت منهم زي فلت منسي افتحوا كسحن مقباري هذه تامرقاون قدم مرچا زي ونقر ايخونن ايتصاقاي دوتا فطيرم دوله مالو مچسان لم عالم شطواجي امس وليا كاتو يميله سلازي حسو يعني يا صباح صاح مشتس دحر صاح زل الغوص بقى يوجع له مرچانا حنفعلته لا 4 مالتي لم لا تخلطني ها سرا 4 مالتي لم يصاي خلطي صراحه 3 سنه ناي صاح مشت غدفو لافتيان سددا عويد الله ولجاي لا لي ولا زعفو يقولكم الله ناي عدنا غير خناي منبار توخولوي زلوم زمسات دي جمرنا كنري كلنا كناتاتنا صبوي كان صبايا نحناو نصباينا هاجر بسلام مرጫ ታካይ ንጽባይና አንቀት ከንኾና ይንደሊ ኢትዮጵያ ህጋው ምርጫ ገይራ ተን ዝመርጽ አካል መሪጹ ተን ዝቀራ ክልላት ዘይ መርጽ አካል ተን ቀጸራይ ተራጋጊ ከመርጽ ባይታ ከፈተሉ እዩ نحناس መንግስት ክልወና ግድን በቃ ተጋሩ ናይ ባዕልና መንግስት ክልወና ግድን ሀገራው ምርጫ ምክያድ ማለት ተጋሩ እስከ መንግስት ወጣ ሆይና ሸፍትና ነውረሉ እድል ህልዩ ማለት አይሆነ ተራጋጊ እምት ዝገወር ወገረው ታምርጫ ታካይደው ናትና እድል ይሰጠ نحناون قري غزيانا انا لا برح يزخد نقوم كصلمتنا انا تبرهيا سلازتا زبلوا كلها انفيفا تناي فيدرال منግስት ድሌታት ተጓዓይዛ ላ ትጉ አምጸጸት ላ ተዓጸፈት ጽበየላ ወዲኦም እዮም ኸዚ ዘቀጻላይ ዘሎ ኹነታት ዝሓሸ ኹነታት ከም ዝህሉ ንፍለጥ ከምቲ ዝኸራረምና ዝሓገናየ ላ ጥልሓ